السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنكون ان شاء الله في احسن الاحوال. نشارك معكم اليوم فطوري في اول بداية رمضان ان شاء الله. اول وحده هي محبوبه جميع الحريره، هنايا الحماص، العدس، الربيع، المعدنوس، كرافس، مطيشه كنت مجبداها من قبل. عندي هنايا سكنجبير، تحميره، خرقوم معرق، وكنور ديال السمن، والملحه والبزار صافي، وشوية الزيت صافي. هنا ما تنقليش، انا تندير المانيشين صافي. حكيت البصله سي درتها ما قلتهاش ليكم صافي. هنا تندير المانيشين صافي، تندير العطريه كلها صافي، تنسد على الكوكوط ديالي صافي تتوجد ونحللها، تتجي صراحة زوينة هاد الطريقة. هنا بعد ما طابت صافي قلبت الحماص كلشي طاب، غندير الشعرية هي الاولى. تندير الشعرية، بين ما ندير الشعرية تندير شوية الربيع باش شوية تعطي النسمه داك اللي تيكون فريك، وشوية تيكون. هنا درت نص معلقه ديال مطيشه ديال الحك، ودرت هنايا شوية ربيع ومعدنوس داكشي مخلط صافي. غنخلطها هكا ونمشي نوجد الطحين. صراحة الحريره تتجي، انا هي طريقتي، تتجي صراحة زوينة وبنينه صافي. انا خلطت هنا الطحين، نخلط هنا الطحين صافي، نخلطو هنا نيشان، ما ديرش على يدي راه تنعجن ونوجد في الحريره حدايا. هنا بعد ما خلطت صافي، خلطت الطحين صافي، غندير على حساب القياس ديال الحريره ديالي اللي قاده صافي، ما غنكثرش صافي. تتجي صراحة هكا زوينة، وتات اللون اصلا جات اللون زوينة، ما احتاجيش نقوي كاع مطيشه الحك، تتجي صراحة زوينة بزاف. ها انتو البنات كي جات فنه، جات زوينة. انا تتعجبني بحال كي اللي تعز عليا جارية بزاف، انا عز عليا تكون بيني وبين ما تكون، واني بصراحة هادي مقومه، واخا حتى العظومه شوية العظومه ديال اللحم داكشي تيقادوها. هنايا درت المخمار عامر، وعجينه وحده درت منها مخمار ومسمنيه العامرين. هنايا عندي طحين الحرش، فرص الحرش، وعندي شوية القمح حتى هو مشطط صافي غير ديال الدار. درت هنا معلقه ديال العسل، ودرت الخميره والملحه صافي. هادشي اللي تندير انايا صافي. هنايا عجنتها وخليتها، وجيت هنايا سلقت بطاطا حيدتها، غندير شوية شلاضه ديال الخضرة. سلقت بطاطا حيدتها، سلقت هنايا الروز كي وريتكم صافي. العجينة بعد ما عجنتها صافي خليتها تتخمر شوية صافي، غنقرصها غير تدير شوية، غير شوية تيطلعوا الخبز وتنطيب فيه. راه تيبان لكم المخمار ناجح، ملي تيتنفخ راه ناجح صافي. صافي بعد ما صافي تنطيب وتنصهد وتنحيد، تيجيو صراحة المخيمرات عامرين تيعجبوني انا، تيجيو زوينين. كي تيبانو تبارك الله تنفخو المخماره، كوك تفرقت المخماره على اختها. هنايا درت مسمنيه صافي، قرصتها كبيرة وتنقطعها. هنايا درت هذيك الاولى ديال المخامة ما وريتوش ليكم، درت فيها شوية ديال الدجاج، شوية الصدر ديال الدجاج، وشوية الربيع، وشوية ديال خيزو، حكيتو خيزو صافي، وشوية الزيتون والفلفله. هذه الحشوه نقص منها. وهنا درت شوية الشعرية الصينية هنايا ديال المخامة، ما درت فيهم الشعرية سميتها، غير شوية ديال درت فيهم الدجاج، الصدر تاع الدجاج والفلفله وهذا وخيزو حكيتو والبصله صافي، العطريه نتوما عارفين المخامة العامرين. هنايا درت كما تنوريكم راه ندير الزيتونه من بعد. ها هي الطويبله بعد ما قاديتها تبارك الله، بعد ما وجدت جات زوينة. ايوا خيركم في داركم، غير شاركت معكم اليوم بدية رمضان فطوري وصافي. هنا المخيمرات بعد ما عمرتهم سميتهم مخمره معمره، الروز تمايا عامر، الروز هنايا ديك سميتو اللي شاركت معاكم باقا ما لحقتش غير الفيديو ديالها. ديال هذيك نسال الطير تيك صايبتها. وهذوك مسميات هما جاو صراحة زوينين فنين. كويساتي ضروري. وها حياتي كي تتشوفوها كي جات زوينة، شي اللوين وكلشي جات فنه، شي كي جات زوينة. صافي. ورا العصير درت عصير غير ديال خيزو مسلوق والليمون. نتمنى اللي عجبو الفيديو ديالي وما ينساش يخلي لي like. بسلامه.